عندك كبد وقوانص طيور، يلا نعمل مع بعض ألذ وأخف وجبة عشاء أو غدا هتحبيها دايما، هتعمليها في بيتك وتنفع جدا في العزومات كمان. لو أول مرة تشوفي قناتي انزلي تحت الفيديو اعملي سبسكرايب أو اشتراك ولايك وشير وسيبي رأيك في كومنت، ويلا مع بعض يا حبايبي نشوف الطريقة. السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وسعادة. في البداية اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عندك كبد وقوانص، يلا نعمل مع بعض وجبة خفيفة كده تنفع غدا او عشاء، وتنفع كمان نعملها في العزومات. طبعا الكبد والقوانص دي مغسولة كويس، بتتنقع في خل وفي ليمون. بنحرص ان احنا نطلع المرارة من الكبد، ما ننساش اي مرارة فيها علشان ما تعملش طعم معانا مر في الوصفة. وصفة سهلة وخفيفة هتحبيها، وكمان الاطفال بيحبوها جدا جدا. بتحسي ان انت بتاكلي مش كبد وقوانص، لا بتاكلي حاجة بصراحة كده طعمها ولها مذاق خاص بيكون جميل جدا. هقطع الكبد قطع والقوانص برضو قطع. لازم طبعا قطع القوانص بتكون اصغر من الكبد، لان احنا عارفين ان القوانص بتاخد وقت اطول في السوى. وهفصل دي لوحدها ودي لوحدها. هتعرفي دلوقتي انا ليه هفصل الكبد في لوحدها والقوانص لوحدها. زي ما قلت لك هعزلهم، هقطع دي لوحدها ودي لوحدها. طبعا تقطعها بالمقص جميلة جدا، بتكون سهلة. وبالذات الكبد ده مش بتتهري منك لما تقصيها كده بالمقص، واسرح كمان، مش بتحتاجي حد يمسك عليك ولا حاجة. انا كده خلاص فصلت دي الكبد لوحدها في طبق، والقوانص برضو لوحدها. تخلي قطعة الكبد اكبر من القوانص، وهقولك برضو دلوقتي ليه. صينية رفعتها على النار، هنزل بمعلقتين بس من الزيت. هنزل بالقوانص بتاعتي، وعشان كده انا عزلتها وقطعتها قطع اصغر من الكبد. قطعتها قطع اصغر من الكبد لان القوانص بتاخد وقت اطول، وعزلتها برضو لنفس السبب، لان القوانص بتاخد وقت اطول في السوى. يعني هعمل خطوة كده ان انا هشوح القوانص. هنزل عليها ب2 بصلة كبيرة مبشورين، واسيبها تستوي حوالي لمدة 10 دقايق الاول من غير ما انزل بالكبدة، لان الكبدة بتستوي بسرعة جدا لكن القوانص بتاخد وقت شوية. هشوح كده البصل مع القوانص بتاعتي حوالي مدة 10 دقايق. هنزل بالفلفل بتاعي الالوان موجود عندك، انا ما عنديش غير هو اخضر، الاحمر حامي حراق بصراحة، فحطيت حتة صغيرة بس. لو عندك فلفل اصفر كمان يبقى جميل. التوابل بتاعتي هتكون عبارة عن معلقة صغيرة من الفلفل، بابريكا، توابل لحمة، ملح. وهديها تقليبة كده بالفلفل بالبصل بالتوابل بتاعتي. ديت معلقة من الكزبرة الناشفة، ورق لورا. طبعا ورق اللورا بيلعب دور مهم جدا في الوصفة. ده توم مفروم، حوالي 3 فصوص من التوم المفروم. يبقى التوابل اللي انا استخدمتها هنا كزبرة ناشفة، توابل لحمة، بابريكا، فلفل اسود، وملح. وزي ما بقول في كل وصفة، مش شرط كل التوابل دي الموجود عندك حطيه. دي 2 طماطمايه متقطعين قطع صغيرة كده. برضو هأديها تقريبا لحد دلوقتي لسه ما نزلتش بالكبدة، زي ما قلت لك هسيبها لمدة 10 دقايق الاول، وهشوحها في المكونات اللي انا حطيتها دي. وكمان معايا ليمونة، هعصر الليمونة دي عليها، بتديها طعم جميل. وكمان ان هي مستحيل تلاقي ليها ريحة زفرة او اي حاجة. وكمان طبعا الليمون بيكون ليه فوائد عالية، بالذات في الوقت اللي احنا فيه كده، بيكون كويس مناعة وكده يعني، والبرد. تقريبا كده مر حوالي 10 دقايق. هنزل بقى بالكبد بتاعتي، لان زي ما قلت لك ان الكبد مش بتاخد وقت خالص في السوا، لكن القوانص هي اللي بتاخد وقت شوية. هقلب المكونات كلها ببعضها. ما تنسيش بقى حبيبة قلبي تعملي لايك وشير وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد.
خلاص الكبد كده بتاعتي استوت. بصراحة عايزة اقولك ان النتيجة مضمونة خالص، جميلة جدا، هتحبيها وبإذن الله دايما هتعمليها، وكمان خفيفة والاطفال بيحبوها جدا جدا. يا رب الفيديو بتاعي يعجبك. يلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.